عايزة تعرفي تعملي كيكة الشاي اللذيذة دي بطريقة سهلة وبسيطة وبمواصفات موجودة عندنا في كل بيت مصري. تعالي أقولك تعملي كيكة الشاي اللذيذة دي بطريقة سهلة ازاي. بس الأول ما تنسيش تفعلي جرس الاشتراك وتتابعينا على قناتنا، قناة تيسير أبو دهب، عشان يوصلك كل جديد وما يفوتكيش أي حاجة أبدا. ويلا بينا نبتدي. أول حاجة هبتدي أضيف 2.5 كوب من الدقيق المنخول بالشكل ده. خلصت كمية الدقيق ونخلتها خلاص. بعد كده هبتدي أضيف معلقة كبيرة من البيكنج باودر بالشكل ده، وبرضو هعمل زي ما أنا عملت في الدقيق كده. بعد كده هبتدي أضيف رشة ملح صغيرة، وهبتدي أقلب المكونات كويس جدا. هجهز طبق فيه 5 بيضات بدرجة حرارة المطبخ. بعد كده هبتدي أضيف عليه معلقة صغيرة من الفانيليا، وهبتدي أضيف 1.5 كوب من السكر. مش هيفرق ناعم أو خشن لأن اوريدي احنا هنضربه أصلا دلوقتي. هتبتدي تجهزي المضرب وده هيوفر معاكي وقت ومجهود بصراحة. لمدة 3 دقايق هتبتدي تقلبي كده بالشكل ده لحد ما يدينا القوام واللون المطلوب ده. بعد كده هبتدي أضيف نص كوباية من الزيت بالتدريج أثناء وأنا بضرب كده بالمضرب بالتدريج، واحدة واحدة هبتدي أضيف الزيت زي ما انتي شايفة بالشكل ده بالتدريج مش مرة واحدة. هبتدي أقلب كده في اتجاه واحد. بعد كده هبتدي أضيف كوباية من الحليب زائد الزبادي برضو أثناء يعني وانتي بتقلبي كده بالمضرب تبتدي تضيفيه واحدة واحدة بالتدريج. وبعد كده هبتدي اقلب لمدة 3 دقايق. هبتدي استمر كده بالمضرب في اتجاه واحد. بعد ما ابتديت اضيف كمية الدقيق بالتدريج بالشكل اللي انتي شايفاه ده، انا مش بضيفه كله مرة واحدة، لا بقسمه وبقلب بالمضرب اليدوي. وبعد كده برجع بضيف بقية الكمية بحيث ان انا ما يبقاش في حتت معايا فيها كتل ما تقلبتش وحتت لأ، وفي نفس الوقت ما تبقاش مكبوسة دقيق. كده انا خلاص ضفت الكمية كلها بالتدريج مع التقليب. هنبتدي نقلب المكونات دي من اسفل لأعلى بحيث ان المكونات تختلط كويس جدا مع بعضها، وبكده يبقى العجينة او المكونات بقت جاهزة معايا بالشكل اللي انتي شايفاه ده. هبتدي اجهز صينية وادهنها زيت بالشكل ده، والفرشة هتساعدك كويس جدا. هبتدي اوزع الزيت كده. بعد كده هبتدي اضيف في ارضية الصينية كده شوية دقيق، وابتدي احركه كده يمين وشمال لحد ما الصينية كده تبقى متشبعة شوية بالدقيق. بعد كده هبتدي اضيف الخليط كله في الصينية، وهبتدي افرغه من الهواء بالشكل اللي انت شايفاه ده يمين وشمال عشان ما يبقاش فيها هواء بالشكل ده. وبعد كده ببتدي ادخلها الفرن من مثلا 30 دقيقة ل35 دقيقة، والنار من اسفل فقط. بعد ما يعدي الوقت هبتدي اخرج الصينية من الفرن، وابتدي اقطعها قطع على حسب ما انت عايزة تقطعيها وعلى حسب الحجم اللي انت عايزة تقطعيه، وتبتدي تقدميه بالشكل الجميل واللذيذ ده. ودي كانت النهاردة أسهل كيكة شاي معانا النهاردة في قناتنا، قناة تيسير أبو دهب. وما تنسيش تفعلي جرس الاشتراك عشان يوصلك كل جديد، وتتابعينا على قناتنا.